على الجمال والتحفة اللي انتوا شايفينها دي. يلا بينا نشوف الطريقة. في الخلاط هضيف 3 بيضات وفانيليا وكوباية من الحليب اللي هو طالع من التلاجة عادي، وكوباية من السكر وكوباية من الزيت ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر. وطبعا هضيف ذرة من الملح، وهضيف نص كوب من الكاكاو الخام الغير محلى، وهضرب الخليط ده كله في الخلاط بالشكل ده. بعد كده هضيف كوبايه ونص من الدقيق، ويفضل يكون منخول، واضربه في الخلاط تاني بالشكل ده. ولو الخلاط بتاعك مش قوي عادي ممكن تحطيه في بوله الخليط وتكملي عليه الدقيق وتضربيه بالمضرب اليدوي العادي، وممكن من البدايه اصلا تعملوه بالمضرب اليدوي عادي خالص. القوالب دي طبعا بتدخل الفرن. هحط الخليط او هوزع الخليط بالشكل ده، وطبعا يفضل ان هو تكون الطبقه ما هيش سميكه، احنا مش عايزين طبقه كيك سميكه. وبقيه الخليط ضفته في صينيه هنا كده، وعشان برضه عايزاه اعمله بشكل تاني وهوريلكم في الفيديو. هدخلها الفرن على درجه حراره 180 لمده 30 دقيقه. بعد مرور 30 دقيقة بفتح عليه الفرن وبختبره بخلة. وطبعا اللي هو الكيك اللي هو الرفيع ده وبيطلع قبل القوالب، لان القوالب بتبقى كيكها سميك شوية. بعد كده بخرجها بتهدى خالص لانها بتبقى اسفنجية ومش محتاجة ان انا اسقيها حليب، بس انا حطيت بسيط من القطرات من الحليب كده علشان لما اضيف الصوصات تندمج الصوصات مع الكيك. وطبعا الصوصات اختياري، اعملي اللي انت عايزاه او المتاح عندك. انا ضفت هنا سيحت النوتيلا في الميكروويف، وكمان برضو اللي هي كريمة الفستق او البيستاشيو وزبدة اللوتس، والاخير دوت صوص شوكولاتة كده مع ميكس كده من الحلا الشوكولاتة الدانت والحاجات دي، بتبقى كده في الهايبرات وتقدر تستغنى عنها. يعني انت شكلي الحشو زي ما انت عايزة. طبعا زينتي بشوية فستق وشوية بسكويت من اللوتس طحناهم مع شرايح لوز محمصاه. وطبعا تقدري تزيني بصوص واحد بس زي ما تحبي. دلوقتي هطلع اللي هو الصينية او هحضر بقى القالب ده. انا هعمله بشكل تاني عشان طبعا واخداه لاصحابي، وهعمله بالشكل ده في القالب اللي عندي ده، وبرده قطرات من الحليب كده. القالب ده الحاجات اللي انا طلعتها من الصينية، يعني في الصينية خدت مقاس القالب اللي انا هقدم فيه او واخداه لصحابي، مفيش حاجة اترمت. وهعمل عليه برضو صوصات برضو يتقدم. شايفين بقى الجمال؟ عملنا حاجة سهلة وبسيطة ما تاخدش اي وقت في العمايل، والتزيين على حسب الرغبة طبعا. تقدري تاخديها كهدية او زيارة يعني، او تقدميها لضيوفك، حاجة هتشرفك او مشروع زي ما قلت لكم هتعجبكم جدا جدا. ودي اللي هي طلع من الصينية حطيتها في قالب كده، وزينتها برضو التزيين اختياري او زي ما تحبي. يعني ممكن تزينها بنوع واحد بس. لازم تجربوها، انا متأكدة ان هي هتعجبكم جدا جدا لما تجربوها. وطبعا طعمها تحفة بجد، الكيك الدافي مع الصوصات وهي سايحة كده في حتة تانية خالص. اشوفكم في فيديو جديد، باي باي.